سيد الرئيس، قلت إن ثمة سايكس بيكو، تقسيم جديد للمنطقة، تقسيم المقسم. ما هي المعطيات التي لديك ترى فيها أن المنطقة ستقسم بشكل أكبر وبرعاية قوى دولية وإقليمية مثل إيران ومثل طبعا اللاعبين الدوليين الأوروبيين والولايات المتحدة الأمريكية، وحتى تركيا قد تسهم في هذا الأمر اضطرارا ربما. نحن طبعا أولا مع الحفاظ على وحدة الأراضي السورية والعراقية. لا نريد أبدا أن تقسم هذه المناطق، وسنستمر في جهدنا بهذا الطريق إلى نهايته، ولا يمكن التنازل عن هذا الأمر. وأتمنى ألا تنطلي هذه الحيلة على قوات التحالف الموجودة هنا. لكن تتدخل تركيا من ناحية، إيران تلعب وتمارس، طبعا إيران تدير الحكومات في سوريا ولا في العراق، يعني تأثيرها أكبر من الحكومات القائمة. الولايات المتحدة موجودة، روسيا اليوم تدير المعركة في سوريا وتريد أن تلعب دور أكبر، وبالتالي كأن المنطقة متجهة للتقسيم فعليا. كما تعلمون، كان هناك لقاء في لوزان. في اجتماع لوزان التقت أمريكا وتركيا وروسيا وإيران وقطر والسعودية، لكن للأسف لم يتم التوصل إلى نتيجة في لوزان، وأعتقد أن هذه المرحلة ستستمر. لكن ليس مناسبا أن تكون المرة المقبلة في لوزان مرة أخرى. أعتقد أنه إن تم اللقاء في مكان مختلف كليا فسوف يكون قرارا صائبا. ومع هذه الخطوة يجب على المتوجهين إلى هناك أن يأتوا لكي يحلوا المشكلة. إن كانوا يأتون لحل المشكلة سيتم التوصل إلى نتيجة، لكن إن جاءوا بأحكام مسبقة بدلا من حل فالنتيجة ستكون مؤسفة، لأن علينا أن نشترط أولا على أنفسنا وحدة الأراضي السورية والعراقية. فإذا اشترطنا هذا الأمر يمكن أن نصل إلى نتيجة، وبغير ذلك لا يمكن الوصول إلى أي نتيجة. سؤال أخير سيد الرئيس، علاقتكم مع قطر مميزة للغاية، علاقتكم مع السعودية تتحسن بشكل كبير من قبل عبر الزيارات حديث الزعماء في البلدين. مؤخرا زاركم وزير خارجية الإمارات، اجتمعتم مع وزراء الخارجية في دول مجلس التعاون الخليجي. هل نتحدث عن شعور نهائي لدى دول مجلس التعاون الخليجي بأن التحالف مع تركيا هو الخيار الأفضل؟ هل انتهت المراهنات الأخرى؟ هناك تصحيح واجب، فنحن لم ندخل في مواجهة مع مجلس التعاون الخليجي إلى الآن. نحن مقربون من الخليج، وعلاقتنا جيدة مع مجلس التعاون الخليجي، وبعد الاجتماع الأخير قررنا تطويرها بشكل أكبر، وكل أملنا أن نطور تعاوننا الثنائي مع الدول الأخرى، كما هو الحال مع قطر وعلى رأسها السعودية، وكذلك الإمارات العربية المتحدة والكويت والبحرين وعمان. نريد أن نطور علاقتنا مع كل هؤلاء، لأننا إخوة مع هذه الدول، وإن لم نتعاون معهم فمع من سنكون إذن؟ في الحقيقة لدينا كثير من إمكانات التعاون مع كل هذه الدول، بدءا من الصناعات الدفاعية إلى التغذية والاقتصاد، وكذلك في مجال الإنشاءات والبنية التحتية والفوقية. كما تعلمون، نحن في المرتبة الثانية على مستوى العالم في أكثر أنظمة التعهدات تطورا، ويمكن للمتعهدين الأتراك أن يتخذوا مكانهم في هذه المجالات. كما أن تركيا تحتل مكانة متميزة في مجال التكنولوجيا المتقدمة، وإن استطعنا أن نعزز هذا التعاون بيننا فإن المنطقة ستنمو وتزدهر على أساس أن الكل سيكون رابحا، وستقف هذه البلدان على قدميها. طبعا نهتم أن يصل الخليج، وعليه أن يصل إلى موقف جيد في مسألة السلام، وإن استطاعوا النهضة بينما يعانق بعضهم البعض الآخر فإن هذا سيكون أمرا صائبا بدرجة كبيرة. لكن الخليجيين لا يريدون أن تقيم علاقات مع إيران، يتحسسون من هذا الأمر، علاقات كبيرة مع إيران. طبعا هذه الحساسية لها ماضٍ،
وهي مسألة مختلفة كثيرا. كنت دائما أقول هذا وما زلت أقوله. مسألة التعاون مع الخليج العربي أمر مختلف، وهذا الموضوع أمر مختلف أيضا. ينبغي اتخاذ خطوات مع تنحية هذا الأمر جانبا، وقد قام مجلس العلاقات العربية الذي عقد أمس باتخاذ خطوة مهمة جدا، وهذا تطور مهم ونحن سعيدون جدا لهذا الأمر. الرئيس التركي رجب طيب أردوغان، أكرر شكري الجزيل على منحك لنا هذا الوقت، الجزئين في برنامج المقابلة. أكرر الشكر لك ولكل أيضا الفريق العامل في القصر الرئاسي. نتمنى أن نلقاك في لقاءات قريبة. شكرا جزيلا لك. أنا أيضا بمناسبة الذكرى العشرين لتأسيس الجزيرة أبارك لكل مؤسسي الجزيرة، وعلى رأسهم الأمير الوالد والأمير تميم وكل المديرين، وأتمنى استمرار نجاحاتهم وازديادها. إن بث الجزيرة في دولتنا يكتسي أهمية كبيرة، وأتمنى لهم التوفيق هنا أيضا، وأتمنى أن يستمروا في نجاحاتهم خلال السنوات المقبلة. أشكرهم وأقدم الشكر باسمي واسم شعبي للمشاهدين عبر هذه الشاشة. شكرا جزيلا لك. الشكر موصول لكم مشاهدينا الكرام على طيب المتابعة في هذين الجزئين من برنامج المقابلة مع الرئيس رجب طيب أردوغان، هذه الشخصية الاستثنائية التي تلعب أدوارا كبيرة في العالم وفي الإقليم وقطعا في بلادها، من اسطنبول، هذه المدينة التي أصبحت قبلة لكثير من العرب. شكرا لكم، إلى اللقاء في الحلقة القادمة.